غيورين يا مسمومين يا مبغوضين. شيرين محبوبة الجماهير، اي واحد يسيي يلطخ صورتي ولا اي واحد يسيي يتجرأ باش يأذيني، عندي ربي فوقي قبل شعبي. يعني كاين ربي سبحانه وكاين الشعب تاعي اللي يحبني. ما راكش انت وما راكيش انتي يا اعداء النجاح يا غيورين، تخدموا اللي مقهورين بها ومراد بها. تعسوا les lives تاعي، ال live تاعي بمن طالع؟ لو كان ماشي نتوما بمن طالع؟ طالع باعداء النجاح اكثر من اللي يحبوني. C'est vrai que عندي الناس يحبوني، mais عندي اعداء يتفرجوني. علاش يتفرجوني؟ ماشي حبا فيا، يتفرجوني باش يعسوني واش جبت سلعه، واش راني ندير، كاش ما نغلط في هضره يبارطاجيوها، كاش ما غلطه يحطوها. ما تقدروليش، قلت لكم مولايا ربي ومولايا شعبي. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ عندي شعب كبير ما شاء الله تبارك الرحمن، والناس حسدتني في محبة الناس. كاين أعداء النجاح حسدوني كي الناس حبتني، فهمتوا؟ يعني واش خليهم يصوروا ويتحاسبوا بالقانون. Oui يتحاسبوا. الله يضمن راسك. انا تصورني، صورني على روحك. انا اصلا جاية ندير عرس، صورني، دير واش تحب، تحب تصورني صورني، صح تصور الناس تروح في 60 داهية، تحكم الناس تصورهم تنقى.